السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هذني العرايس انباعن ب15,000، بالخير والبركة على خذهن، طيرة وفحل مزاويج، ويريدني بيضا. هذني تم البيع، بس اللي يريد هنداويات، يريد دماكش، يتصل بمحل ايمن، رقم تليفونه موجود، رقم تليفون سامر وايمن بالوصف مع باقي الارقام. هو يدبر لكم هنداويات ودماكش. هذني تور كظماويات، زوجهن 20,000. هذني زوج ثاني تور كظماويات، زوجهن ايضا 20,000. هنا الزوج 14,000. حبوا بيهن طواير وفحله، بيهن طواير وبيهن فحله. اي زوج يعجبكم سعره 14,000. هاي الطيور تلقوها محل ايمن. هذني اي زوج يعجبكم سعره 12,000، تك ب6. هذني البصراويات زوج ب15,000، اي زوج يعجبكم سعره 15,000 على المطيار ذني. هذني الحمور طيره وفحل ب15,000. الفحل هذا المكعكل مثل ما تشاهدون. هذني المكعكلات زوجهن 20,000. هذني الخوته رعاشات امهات عيون السود، زوجهن ب15,000. هذني تور باصفر زوجهم ب15,000. هذني بزارق زوجهن 15,000. هذني ايضا ب15,000. هاي الطيور صورناها محل ايمن. هذني زوجهن 20,000. اي زوج يعجبكم سعره 15,000. هذني يسموهن هنداويات عرايس، تلقوهن بمحل حاتم بسوق جسر دياله. رقم تليفونه موجود مع باقي الارقام بالوصف. هاي الزواجل محل حاتم مزاويج، هذني سطح كامل. اي زوج يعجبكم سعره 5,000. عين هذني من سطح كامل ولايف، هذني ولايف كله طير وفحل. اكو بيهن كامل جناحين واكو بيهن مكسوسات. اي زوج يعجبكم سعره 5000، تريدوهم بيعه وحده، تريدون تلقطون من عندهم. هنا الطيور اكو تك 5 واكو تك ب6 واكو تك ب8، يعني اكو الزوج ب10 واكو الزوج ب12 واكو الزوج ب15. محل حاتم. باقي انواع الطيور التك على 5000، الزبيري، الهنداوي، عيني ذني زبيريات. اي زوج 10 ذني لو بيعه بيعه وحده، ذني بيعه وحده، بيعه وحده ب10، مفرد 12. هذني اذا بيعه وحده الزوج على 10، كلهن ولايف ذني زبيريات، واذا على مفرد الزوج على 12. هاي الحمام بمحل حاتم. هاي الزواجل الزوج 10000، بيض وحمر. اي زوج يعجبكم سعره 10000. هذني حمام بطريق زوجهن 25000، نثية وفحل مزاويج وخشنات ما شاء الله، تلقوهن بمحل لحمة الصافي، كلش حلوات. حمام زينة بطريق هذا يسموه. هذني الزواجل سعرهن 5000، نثية وفحل. هذني دجاجات عربيات محل لحمة الصافي، اي زوج يعجبكم سعره 25000، 4 دجاجات وديك. هذني اسبانيات سبرايت زوجهن ب45000، والدجاجه بياضه. هذني القطنيات الزوج 50000. هذني هنا 3 دجاجتين وديك، وهذني ديك ودجاجة هنا. اي زوج يعجبكم سعره 50000، دجاج قطني. هذا الديك العربي سعره 15000، بس هذا لقيناه، جدا نعتذر من عندكم. دجاج عرب ماكو. هذا الديك البراهمة سعره 25000 وحده. وهاي الدجاجة مضربة ببراهمة، او هذا ديك صغير، هذا ديك صغير ب20000، هم براهمة. هذا ب20 الديك، وهذا ب25 براهامة. هذني قبشات تلقوهن بمحل ايمن وسعرهن مناسب، الزوج ب20000، التك ب10000، 2 ديوشة و2 دجاجات، سعر الزوج 20000، ذني تلقوهن بمحل ايمن. وهذني الوزات العراقيات الزوج على 30,000، اربعتهن ب60. تلقوهن بمحل ايمن. هذا القبش الابيض زوج 30,000. اي زوج يعجبكم سعره 30,000. هاي السمان زوج 5,000. وهذني بشات صغار الزوج 5,000. هذني تلقوهن بمحل عمار. هذا البش المصري زوج 20,000. اي زوج يعجبكم سعره 20,000 بش مصري. وهذا البش العراقي الزوج 20 ايضا. هاي خطية خليت لهم مي. هذني الارانب امهات عيون الحمر الزوج 15,000. هذني ايضا الزوج على 15. هاي البناجز محل حاتم الزوج 9,000. هاي مايات تفسير عراقي. هذني فناجز جامبو محل حاتم الزوج 18,000، وياهن زوج جاوة ب30,000. مثل المزاويج عراقيات. هاي الفناجز هنا والجاوة تفزير عراقي. أليفة علي. هاي كنارية كلوستر أليفة. ليش هاي؟ 35,000 سعرها. هاي وحدها ب 35. كنارية أليفة تسبح باليد وتاكل من اليد. كنارية كلوستر أليفة هاي. رجعها بالقفص عاشت ايدك. عيني هاي التك على 15، الباقيات التك على 15. هذني بيهن بحله ساكتات وبيهن نثايه جاهزات. تك على 15. هاي بحله على التغريد بدون قفص، الواحد ب 30، مع القفص ب 35. تلقوهن بمحل حاتم. هو والقفص 35، بدون قفص ب30. هذا البلبل السوري الغرابي الواحد 35,000. هذا بلبل اليف تلقون محل حاتم، سعره 40,000. هو القفص؟ هو القفص اليف طين. مع القفص 40,000. يطلع برا. شنو معلمه على الجيجاره حاتم؟ هو اليف هذا طار دار طينه. full تغريد. full تغريد. نهاية 40؟ نهاية 40. نهاية 40 مع القفص. على 20 واحد. هذني من دلاويات طور، الواحد على 20,000. على التغريد. خشنات. خشنات ذني. هذا بلبل مندلاوي تلقوهن يم حاتم. الواحد على 20؟ على 20 على التغريد. هذني الواحد على 20 بلبل مندلاوي طور بدون قفص ب20,000 الواحد. هاي طيور الحب من محل حاتم، الزوج ب13,000. السلام عليكم. اي زوج يعجبكم سعره 13,000. هاي الكوكتيلات الزوج 75,000. اي زوج يعجبكم سعره 75,000. وهاي الغنادير الافريقيات زوج 35. حمام الملكي زوج 35. هذا الحمام القمري زوج 25,000. هذني الغنادير بمحل احمد صافي، هذني زوج 50,000. وهذا الافريقي زوج 30,000. الاخضر الافريقي. هذني طيور حب ومايات بيهن تركيبه شكري سبانجل صافي الجناح. اي زوج يعجبكم سعره 15,000. تلقوهن بمحل احمد صافي. هذا القفص سعره 20,000 الواحد. يرهم للفناجيز لل golden. هذا تلقوه محل ليمن، سعر القفص 20,000. شغل عراقي. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا. لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.